شبابنا الغاليين، شباب تالتة اعدادي، ازيكم؟ يا رب نكون بخير. خلصنا مع بعض بارت 1، اكيد هنبدا بارت 2. هنتكلم عن الديستنس. هفكرك بسرعه بالديستنس، بس هناخد بقى شويه افكار ما خدناهاش في بارت 1 عشان يبقى نسفنا الليسون كله. تعالى لا مش يعني نفتكر. انت بس سمعت نص الجمله. يلا بينا. اول معلومه هفكرك بسرعه. كنا قلنا ان لو عندي بوينت A وعندي بوينت B، عشان اجيب الديستانس ما بينهم، وطبعا الديستانس ما بينهم هي اللينس اوف اي بي، كنت بكتب اي بي كان ايكوالز سكوير روت، وقلنا براكت باور 2 وكمان براكت باور 2. وبعدين انا عارف ان كل بوينت فيها اكس وواي. البوينت الاولى اكس 1 واي 1، والبوينت الثانيه اسمها اكس 2 واي 2. فالرول بتقول لي 4 ماينس 1 و6 ماينس 2 تطلع ب 5 لينس يونت. عملت ايه؟ عملت اكس ماينس اكس يعني 4 ماينس 1، وعملت واي ماينس واي يعني 6 ماينس 2 ب 4. طيب هنا برضو نفس الكلام. عايز اجيب ايه يا مستر؟ ما كفايه واحده، انا افتكرت على طول. لا يا حبيب قلبي، الاولى سهله، الثانيه دي اللي انت كنت بتتلخبط فيها المره اللي فاتت. عرفت منين؟ لا انا جاي لك من المستقبل وعارف ان انتوا بتتلخبطوا لما نلاقي اتنين ماينس ورا بعض. يلا بينا. هعمل سكوير روت براكت باور 2 وكمان براكت باور 2، وقلنا اول بوينت اسمها اكس وواي وتاني بوينت برضو اسمها اكس وواي. خلي بالك ان لما اجي بعمل حاجه ماينس حاجه، لما تلاقي ماينس ماينس بتبقى بلس. فانا هعمل ايه؟ هعمل نيجاتيف 3 ماينس 3، وهعمل 16 ماينس نيجاتيف 2 يعني بلس 2. وخلي بالك ان ممكن الانسر تطلع نمبر بس، او ممكن روت بس، او ممكن نمبر وجنبي روت. هتطلع معايا 6 روت 10 لينس يونت. ماشي؟ افتكرت انا حاطط دي عشان دي. افكرك برضو بحاجه تاني قلناها الحصه اللي فاتت. قلنا الحصه اللي فاتت ان لو عندي اي 3 بوينت في الدنيا، احتمال يا اما يكونوا كولينير يا اما احتمال يكونوا نون كولينير. امتى يبقى اسمهم كولينير؟ لو الصم بتاع اصغر اتنين كان قد البيج. يعني علمتك الحصه اللي فاتت وحلينا مع بعض كتير ان لو عندي 3 بوينت A و B و C، كنت بجيب AB وبجيب BC وبجيب AC. لو الصم بتاع اصغر اتنين قد البيج، يبقى معنى كده 3 بوينتس دول ار كولينير. ومعنى كلمه كولينير يعني على نفس اللاين. طب لو الثلاثه بوينت الصم بتاعهم، الصم بتاع اصغر اتنين كان جريتر ذان البيج، يبقى دول اسمهم نون كولينير، ودول كده عاملين شكل ايه؟ عاملين شكل تراينجل. طيب بعد كده ما عرفنا ان هو تراينجل، اي تراينجل في الدنيا ليه تايب بالنسبه للسايدز، وليه كمان تايب بالنسبه للانجلز. بالنسبه للسايدز، لو الثلاث سايدات قد بعض كان هيكون اسمه ايكولاترال، لو سايدين قد بعض كان هيكون اسمه ايسوسلس، ولو الثلاثه غير بعض هيبقى اسمه ايه؟ اسكالين. ده بالنسبه للسايد. طب بالنسبه للانجل، بالنسبه للانجل احنا كنا بندور على اكبر سايد. مثلا لو اي سي اكبر سايد نعمل له باور 2، والاثنين الصغيرين باور 2، ونعمل كومباريزون. ممكن تطلع ايكوال، لو طلع ايكوال يبقى التراينجل ده رايت ات الليترال المتكرر، لو طلع جريتر يبقى اوبتيوس انجل ات الليترال المتكرر، لو طلع سمولر يبقى اكيوت انجل، وخلصنا. بعديها لو عندي اي 3 بوينت، بوينت A مثلا وبوينت B مثلا وبوينت C مثلا وهنا بوينت M، انا عارف ان ام اي ايكوالز ام بي ايكوالز مين؟ ام سي. اعكس بقى، ما هو لو الثلاثه بوينت على نفس السيركل يبقى ام اي قد ام بي قد ام سي. طب لو انا قلت لك ام اي قد ام بي قد ام سي، يبقى معنى كده ان 3 بوينتس لايز اون ذا سيم سيركل. وطبعا عارفين ان السيركمفرنس ايكوال 2 باي ار والاريا باي ار سكوير. ده كل اللي احنا خدناه كده الحصه اللي فاتت في دقيقتين. ايه الجديد؟ الجديد يا صديقي، ما احنا خلصنا الثلاثة بوينت، نخش على الأربعة بوينت. ما تخافش، هم آخرنا ثلاثة وأربعة بس. طيب أي 4 بوينتس في الدنيا يا إما يعملوا شكل ريكتانجل، طب باراليلوجرام في الأول، يا إما يعملوا باراليلوجرام في الأول، يا إما يعملوا ريكتانجل، يا إما يعملوا رومبس، يا إما يعملوا إيه؟ سكوير. هنشوف إمتى الفور سايدز يعملوا شكل باراليلوجرام، إمتى يعملوا شكل ريكتانجل، إمتى يعملوا شكل سكوير، إمتى رومبس. تعالوا نبدأ نمسك حاجة حاجة. حضرتك لما يكون عندك 4 بوينتس A B C D هتجيب لي ايه؟ A B B C. قول معايا بقى C D D E. قول تاني كده A B B C C D D E. وبعدين
لما تجيب الاربعه سايدز، لو طلع معاك ان الاي بي قد السي دي وطلع معاك ان البي سي قد الاي دي، يعني كل اتنين في وش بعض قد بعض، يبقى الفيجر ده اسمه باراليلوجرام. تاني، يعني انا النهارده هجيب مين؟ كل مره هتجيب A B B C C D D، طبعا دي A او A دي مش فارقه، و A B او B A مش فارقه، بس يعني نمشي بالترتيب عشان ايه ما ننساش حاجه. فلو طلع معايا ان A B equals C D وطلع معايا كمان ان بي سي قد ايه دي، يبقى الفيجر ده اسمه ايه؟ اسمه باراليلوجرام. الله، طب ما هو الريكتانجل برضه يا مستر انا عارف ان ده قد ده يا ولد، وده كمان قد ده كمان، افرق بينهم ازاي؟ ملحوظه ذكيه من شاب مش مركز. تعال اقول لك ايه الفرق. هنا برضه نفس الكلام، هتلاقي ان اي بي ايكوال سي دي، وهتلاقي ان برضه بي سي. الله، هفرق بينهم ازاي؟ ما هقول لك، اتقل عليا. كان من ضمن البروبرتيز اوف ذا ريكتانجل ان الدايجونالز ايكوالز. هو جايبهم منين انا الدايجونال دول يا مستر؟ مش انا قلت لك ان اي بي ده سايد، بي سي ده سايد، سي دي ده سايد، دي اي ده سايد؟ الدايجونال اسمهم اي سي وبي دي، الدايجونال اسمهم اي سي وبي دي. واحنا هنا في حاله الريكتانجل هتجيب الاي سي وتجيب البي دي يطلعوا قد بعض، لكن هنا الدايجونالز مش قد بعض. فانت في حاله بقى يا صديقي، لو طلع السايدين كل سايدين قد بعض، مين اللي يفرق بينهم؟ الدايجونال. والدايجونال بيتجاب ازاي؟ احنا لسه هنحل اي سي وبي دي. فالنهارده عشان افرق بين الباراليلوجرام والريكتانجل، ان لازم هنا الدايجونال يبقوا قد بعض. ماشي، همشي وراك واشوف. حاضر، خليك ليا والله، بجد كتير عليا، بجد بجد بجد. طب الرومبس كلنا عارفين ان من ضمن البروبرتيز اوف ذا رومبس ان الفور سايدز قد بعض. يعني لو جبت السايدات A B B C C D D E هتلاقي الاربعه قد بعض. فانا هنا هقول له لو A B قد B C قد C D قد D E، يبقى الحلو ده رومبس. الله، ما هو نفس الكلام برضو يا مستر، السكوير الاربعه قد بعض، افرق لك ازاي؟ زي ده كده برضو الدياجونالز. يعني لما يقول لي ريكتانجل وسكوير لازم اجيب مين؟ الدياجونالز. فالفرق برضو بين السكوير ان هنا A B قد B C قد C D قد D E، بس الزيادة عنه ان الدياجونالز قد بعض. ماشي، يعني انا اجيب الدياجونال في الريكتانجل ومين؟ والسكوير. يبقى انا النهارده لو قلت لك اثبت ان هو فرق، انا كده كده كله هجيب A B B C C D D E. طلعوا الاربعه قد بعض يبقى رومبس، طلعوا اتنين قد اتنين يبقى باراليلوجرام. طب لو جه قال لي اثبت ان هو ريكتانجل او اثبت ان هو سكوير، لازم تجيب لي الدياجونال. نحط بقى شويه حبشتكنات. ايه الحبشتكنات؟ اطلب منك كده حته بريمتر. انا عارف ان البريمتر عباره عن لينس بلس ويتس تايمز 2. اطلب منك الاريا لينس تايمز ويتس. طيب بالنسبه للباقي، انا ناخد ده اللي انت حافظه الاول. انا عارف ان البريمتر عباره عن سايد تايمز 4، وانا عارف ان الاريا يا سايد تايمز سايد، خد دي عشان انا متاكد ان انت مش عارفها، يا هاف تايمز دياجونال باور 2. طب الرومبس نفس بريمتر سكوير، هو بريمتر رومبس عشان الاربعه قد بعض. لكن الفرق ان هنا الاريا عباره عن هاف تايمز دياجونال 1 ودياجونال. قال مين الدياجونال 1 والدياجونال؟ ما انا قلت لك الدياجونال اي سي وبي دي، دايما الدياجونال اي سي. يعني هنا هجيب الدياجونال، مع ان انت قلت ما تجيبش الدياجونال، بس انا هجيبه لو طلب الاريا. يعني لو طلب الاريا بس نجيب الدياجونال، كده كده لسه هنحل. بريمتر هنا عباره عن الصم بتاع السايدز. الاريا ما بنجيبهاش من هنا عشان الاريا بيس تايمز هايت، ودي مش جزء داخل معانا. طب تعالى كده نشوف اول ايه. مين شاطر وهيسبق لوحده؟ مفيش، صح؟ طيب تعال. بيقول لي بروف ذات ان دول فيرتيسز اوف ا باراليلوجرام. فانا هجيب مين؟ A B B C C D D A. هعمل ايه؟ x minus x 5 minus نيجاتيف 2 يعني 5 بلس 2، ونيجاتيف 3 minus 4 تطلع ب 7 روت 2. لينسيومت. ماشي، اللي بعده هجيب بي سي
7 minus 5 1 minus يعني بلس 3. سيبونا دي يا شباب. طب اللي بعديها هجيب سي دي 5 ماشي تمام. سي دي 0 minus 7 و8 minus 1. دي سهله لما يكون 7 و7 بتبقى 7 روت 2. ماشي. هنا بقى اي دي 0 minus نيجاتيف 2 يعني 0 بلس 2 و8 minus 4. حد خد باله من حاجه؟ ايه هي؟ لو انت يا صديقي مركز هتلاقي ان كل اتنين قد بعض. فانا هقول له سنس ان الاي بي قد السي دي ب 7 روت 2 وسنس ان البي سي قد الدي اي ب 2 روت 5 يبقى therefore ان A B C D is a parallelogram. اوكي سؤال لطيف. طالب مني البريمتر. هو يعني ايه يا مستر كلمه بريمتر؟ حضرتك البريمتر انت قلت لي عباره عن السم اوف ذا سايدز. يعني هعمل 7 روت 2 بلس 2 روت 5 بلس 7 روت 2 بلس 2 روت 5 هيطلع معاك 14 روت 2 بلس 4 روت 5. في كده هتجيبها بالعكس بس الاثنين صح يعني. ماشي. وقف. ممكن تسبقني، ممكن تسبق. طيب هتخلص السؤال ده هتوقف وتحل سؤال وتعال نشوف السؤال اللي بعده. بيقول لي بروف ان ده رومبس. طيب في الرومبس هعمل ايه؟ كده باراليلوجرام ريكتانجل رومبس سكوير هجيب مين؟ A B B C C D D A. فانا هجيب هنا ايه يا ولد ما تكتبش ليه؟ اكيد ما خلص. بايخه جدا. لا ما انا لازم اخنق عليك، ما انت بتخنق عليا ما بتحلش، فانا لازم اخنق عليك. يلا بينا. براكت باور 2 براكت باور 2 لينس يونت. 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 يلا بينا تعال. هعمل 5 minus 3 و9 minus 3. اوكي الشباب معانا بيحسبوا اسرع مني. نيجاتيف 1 minus 5 و7 minus 9. نيجاتيف 3 minus نيجاتيف 1 يعني بلس 1. 1 minus 7 2 روت 10. هجيب دي ايه؟ نيجاتيف 3 minus 3 و1 minus 3. حاسبين معايا؟ مش ملاحقيني؟ لا ما تقولش عليا ان انا كده يعني. ماشي طيب هقول سنس ان A B قد البي سي قد السي دي قد الدي A بتورو 10 عشان الاربع سايدات قد بعض يبقى الحلو ده ايه؟ سكوير. رومبس قصدي ان شايفين الثقه ان A B C D is a rhombus. ماشي. بعديها قال لي find its area. بص بقى الاريا دي ركز كده فيها. انا عارف اساسا ان الاريا عباره عن half times diagonal 1 times diagonal 2. مين الدياجونال الاولاني؟ AC. مين الدياجونال الثاني؟ BD. طب وبعدين AC يتجاب ازاي؟ ما هو AC ده هيتجاب برضه بالديستنس وBD برضه هيتجاب بالديستنس. يلا كده مينا AC نيجاتيف 1 minus 3 و7 minus 3 يطلع 4 روت 2. ماشي. بعديها هجيب بي ودي نيجاتيف 3 minus 5 1 minus 9 8 روت 2. جبت diagonal 1 وجبت diagonal 2 هعمل هاف تطلع 32. بس 32 ايه بقى؟ السايد بكتب عليه لينس يونت لكن الاريا بكتب عليه سكوير يونت. ماشي؟
ايه هتسبق؟ لا اوكي انا عارف انه لا اصلا. طب يلا نشوف اللي بعده. ريكو ريكتانجل. الريكتانجل بقى والسكوير، انا في الباراليلوجرام والرومبس كنت بجيب A B B C C D D A. الريكتانجل والسكوير لا، هنجيب مين؟ A B B C C D D A و A C و B D. نجيب على طول الريكتانجل والسكوير، هتجيب الستة. يلا بينا يلا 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 بينا نجيب الصيدات انا وانت. يلا يلا بينا يلا بينا يلا يلا نجيب الصيدات علشان نخلص من اهم ليسون في ايه ده مستر، هو ده اهم ليسون في المنهج؟ بس في الاخر اقول لك ليه. ما تقول دلوقتي. لا بغني مش فاضي والله بجد. يلا بينا يلا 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 بينا. صوتي وحش، انا عارف ان صوتي وحش، انا عارف. غير بقى البرد بقى ومغلق، ما اقولكمش ميكس رهيب. يلا اي بي، استنى عشاء بالله. x minus x 4 minus 1 y minus y negative 2 minus 1 3 root 2. هجيب بي سي 6 minus 4 اوكي 0 minus negative 2 يعني 0 بلس 2 root 2 ماشي. احسبوا لي اي سي وبي دي عشان انا اسرع منكم في دول سهلين ماشي. مش ملاحقين والله العظيم، صعبانين عليا، بس الاثنين ماسكين في كده عارفين يكتبوا شات. انا اقول لك انا بحسبها ازاي بسرعه. لما الاقي دي 3 ودي 3 تطلع 3 روت 2، لما الاقي دي 2 ودي 2 تطلع 2 روت 2. فمش محتاج يعني. يلا قلت لكم على السر، انتوا برضو يعني حاولوا تسبقوني. ده ايه؟ اي سي؟ لا غلط. اقول لك ازاي اصيع. ده باور 2 بلس ده باور 2 تحت الروت. يا جماعه في ايه يا جماعه؟ الماس فن مش عن يلا. يلا نعلمكم الصنعه. طب سي دي 3 ماينس 6 و3 ماينس 0 3 و3 يبقى 3 روت 2. دي ايه 3 ماينس 1 3 ماينس 1 2 روت 2. هو لحد كده ماشيه صح، اتنين قد بعض واتنين قد بعض، بس لازم اجيب مين؟ الدايجونالز. اي سي 6 ماينس 1 و0 ماينس 1 روت 26. سلام سلام سلام. خمسة عليا خمسة عليا ماشي. طيب بي دي 3 ماينس 4 و3 ماينس نيجاتيف 2 3. بص بقى، لو انت خدت بالك يا صديقي ان هنا اتش تو اوبزيت سايد قد بعض وكمان الدايجونالز قد بعض، فانا هقول له سنس ان الاي بي قد السي دي 3 روت 2، وسنس ان البي سي قد الدي اي ب 2 روت 2. يا ولد ما يمسحش ليه؟ ما يمسحش ليه؟ مالك يا ولدي مالك؟ طيب بعدين مرهق زي واحد صاحبي اعرفه ماشي، وسنس ان الاي سي قد البي دي. لا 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 ما بقتش قوي زي زمان، صحتك راحت، اتغيرت يا كونسول. يبقى therefore ان A B C D is ايه؟ is a rectangle. طيب بعد ما عملت بروفمنت ان هو ريكتانجل، بيقول لي عايز الاريا. طب ما هو انا عارف اساسا ان الاريا بتاعت الريكتانجل اصلا عباره عن لينس تايمز ويتس. وخلي بالك ان لو الريكتانجل بتاعك اسمه A B C D، واحد من دول اللينس واحد من دول الويتس، فانت بتاخد اي اتنين من الاولانيين. يعني 3 روت 2 تايمز 2 روت 2 تطلع 12 سكوير يونت. اوكي ماشي كده خلصنا باراليلوجرام، خلصنا ريكتانجل، خلصنا رومبس. مين اللي جاي؟ سكوير. اقول لك ليه دلوقتي ده اهم درس ولا بعد السكوير؟ انا شايف بعد السكوير. طيب بيقول لي هنا بروف ذات ان دول فيرتيسز اوف سكوير. احنا اتفقنا ان في السكوير وفي الريكتانجل بجيب مين؟ A B B C C D D A وكمان الدايجونالز A C ومين؟ وبي دي. يلا بينا. A B عشان نسبق اللي ماسكين كالكوليتر. C D D A A C B D براكت باور 2 براكت باور 2
براكت باور 2 براكت باور 2 براكت باور 2 براكت باور 2 براكت باور 2 وبراكت باور 2 براكت باور 2 وبراكت باور 2 براكت باور 2 وبراكت باور 2. يلا بينا. 2 minus negative 1 يعني 2 plus 1. 3 minus negative 1 يعني 3 plus 1. تطلع ب 5. ما تحسبوش الباقي سهل كله. ما تحسبوش. ارتاحوا شويه ارتاحوا شويه. ريحوا. شفتوا الباقي. انا هحسب بسرعه. دول سهلين. 6 minus 2 و0 minus 3 هتطلع ب 5. 3 minus 6 عايزين تعرفوا اجيبها ازاي؟ نيجاتيف 4 minus 0 5. مش احنا قلنا 3 4 تالتهم 5؟ بص اقول لك على حاجه. خلينا نقول ان المنهج حاجه والمخ لازم يبقى شغال. يعني انا هنا على طول اول ما الاقي ده 3 وده 4، 3 و4 تالتهم كام؟ 5. نفس الكلام 4 و3 تالتهم كام؟ 5. 3 و4 تالتهم كام؟ 5. اوكي؟ يعني برضه الماس قلنا فن مش عن. يلا دي ايه؟ 3 ماينس نيجاتيف 1 يعني 3 بلس 1 ونيجاتيف 4 بلس 1 هتطلع ب 5. نجيب بقى الدايجونالز. اي سي 6 ماينس نيجاتيف 1 يعني 6 بلس 1 و0 ماينس نيجاتيف 1 يعني 0 بلس 1. يا جماعه اكدوا لي كده على دي. سوي بس دي بالتاكيد. AC 6 minus negative 1 6 plus 1. اهم حاجه كده كله صح. مظبوطه؟ مظبوطه. شكرا. طيب بي دي بقى. بي دي 3 minus 2 1 ونيجاتيف 3 نيجاتيف 4 minus 5 روت 2. طبعا احنا قلنا ان لو السايدات قد بعض وكمان الدايجونالز قد بعض يبقى الحلو ده اسمه ايه؟ اسمه سكوير. فانا هقول له since ان ال A B قد ال B C قد ال C D قد ال D A ب 5 وسنس ان ال AC قد ال BD ب 5 روت 2 يعني معنى كده ان الحلو ده اسمه ايه؟ اسمه سكوير. طيب وبعدين قال لي عايز البريمتر. انا مش هسكت، انا هجيب البريمتر وكمان اجيب مين؟ الاريا. متفقين ان احنا جايين نتعلم فلازم اقول لك على كل حاجه. طبعا البريمتر بتاعي هيبقى عباره عن سايد تايمز 4 وبالمره الاريا بتاعتي عباره عن سايد تايمز سايد. طالما السايد بتاعي 5 يبقى 5 تايمز 4 ب 20. بس السايد والبريمتر بنكتب لينس يونت او يونت لينس. على عكس الاريا انا هعمل سايد تايمز سايد يعني 5 تايمز 5 ب 25 سكوير يونت. قشطات. طيب تعال نشوف اللي بعده. اقول لك بقى بس هوقف هنا شويه. ليه الديستنس اهم لسه؟ عد معايا يا جيمي. عد يلا يا باشا. بيجيب ايه؟ اول حاجه لينس. تاني حاجه 3 بوينت كولينير نون كولينير triangle according to its sides triangle according to its angles parallelogram rectangle rhombus square circle. 5 ماشي ماشي اوكي. فطبعا ان هو يجيب لي 10 مسائل في امتحان فالديستانس ده بالنسبه لي اهم لسه. اوكي. هيتبقى لنا فكره تاني مشهوره. فكره كده عايزه شغل اعدادي شويه وبعد كده كمان فكره تاني يبقى خلصنا وتستنى جزء الجنرال اكسرسايز يبقى يا باشا ايه؟ برافو. تعال بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي if the distance between two points دول is 2 root 5. حلو قوي. يعني معنى كده لو سميت دي ايه يا ولد يا ولد، لو سميت دي ايه وسميت دي بي هقول ان ايه بي بكام؟ ب 2 روت 5. يعني لو عملت سكوير روت براكت باور 2 وكمان براكت باور 2 تطلع ب 2 روت 5. اتعلم بقى. لما تيجي تجيب الديستنس انا هعمل 6 ماينس اكس 1 ماينس 5. هي صح بس انا ما بحبش اخلي الانون بالماينس. يعني هعمل ايه؟ بدل ما هعمل 6 ماينس اكس استاذنك اعملها ايه؟ اكس ماينس 6 واعمل بالمره 5 ماينس 1 كده الطف. وبعدين اتعلم مني ما تسبقنيش عشان انا عارف ان انت بتبهدلوا الدنيا في حاجات اعدادي يا اولى وثانيه اعدادي. بص بالراحه. انا دلوقتي عايز اخلص من السكور روت فهعمل في الاثنين باور 2. الباور 2 حضرتك بيشيل الروت. سيادتك لو عملت ده باور 2 اوعى تعمل باور 2 من غير ما تحط لي براكت. لو ما حطيتش براكت بتطلع غلط.
فانت هنا حط لي على هنا براكت هتطلع ب 20. كده قلبت ايكويشن عاديه خالص. سيب دي زي ما هي، ودي 4 باور 2 ب 16، البلس يروح الناحيه الثانيه بالماينس. عارف انها جديده عليك، لو جديده عليك اتفرج عليها كذا مره، بس انا هعيد تاني قبل ما اكمل. بص انا عملت ايه. ده الرول، اخلص من الروت عملت باور 2، الروت اتشال وده باور 2 لازم تحط براكت. ده ما ينفعش احطه على الكالكوليتر، لكن ده ينفع احطه على الكالكوليتر. لو حطيت ده على الكالكوليتر 16 طلع بقى 4. طب انا دلوقتي عشان اخلص من الباور 2 اعمل ايه؟ عشان اخلص من الباور 2 اعمل بوزيتيف اور نيجاتيف روت 4، فتطلع معايا بوزيتيف اور نيجاتيف 2. طبعا ما اقدرش اودي ال 6 الناحيه الثانيه. ليه يا مستر؟ اصل دول 2 نمبرز، فمحتاج اقول يا اكس ماينس 6 ب 2 يا اكس ماينس 6 بنيجاتيف 2. اخلص من الماينس بالبلس، اخلص من الماينس بالبلس. مستر هو اللي انت كاتبه ده انت متاكد منه؟ ليه يا حبيبي؟ ده دول اجابتين. ما هو ليها اجابتين. اوكي، يعني هنا دي الاثنين صح. لو انت حطيت الاكس ب 8 او حطيت الاكس ب 4 هتطلع بتروت 5. مستر شديده، عشان هي جديده انا حاطط لك واحده تاني وواحده تاني بنفس الفكره كمان. حاطط مسالتين. اسمع دي، بيقول لي A و B و C 3 points and AB equals CBC. طبعا اول ما اقول لك AB عايزين لون ايه؟ ايه اللون ما استخدمناهوش؟ ناخد اخضر؟ ناخد اخضريك. بص، اول ما يقول لي AB equals CBC، حل ده كده لوحده وحل ده لوحده. يلا بينا. براكت باور 2 وبراكت باور 2، براكت باور 2 وبراكت باور 2. عشان اجيب اي بي انا ما بحبش اعمل 3 ماينس اكس زي ما قلت لك، لكن ينفع اعملها اكس ماينس 3 يا ولد و3 ماينس 2. طب بي سي، بي سي بقى دول التو نمبرز موجودين فبراحتك. عايز تعمل ده ماينس ده، كده كده ما فيهاش اكس، نشتغل عادي بقى. 5 ماينس 3 1 ماينس 2. مستر اقول تاني بالراحه عشان انا بعد المساله الخامسه السادسه الريت عندي خلاص بيقفل. بص كده ركز معايا، خد نفس نفس، خد نفس. اوكي يلا تعال بص هنعمل ايه. هعمل اكس ماينس 3 و3 ماينس 2. طب ليه ما بديتش بالعكس؟ عشان ما بحبش ابدا 3 ماينس اكس، ما بحبش اعمل حاجه ماينس الانون. طب وبعدين عايز دلوقتي اجيب هنا ده، هنا بقى براحتك زي ما احنا بنحل عادي. 5 ماينس 3 1 ماينس 2. ده لو حطيته على الكالكوليتر، حد يا جماعه كده احسن ده كده على الكالكوليتر. يعني بص اتاكدوا بس. امين امين. صح؟ قول لي صح يعني، بس انا بتاكد بس. اوكي طيب انا دلوقتي عايز اخلص من الروت. انت لسه قايل يا مستر عشان تخلص من الروت هعمل في الاثنين ايه؟ هعمل في الاثنين باور 2. لو عملت باور 2 تطلع 5، عملت باور 2 الروت يتشال. كمل. دي ماليش دعوه بيها، هسيبها زي ما هي. 3 ماينس 2 ب 1 باور 2 ب 1. قلبت مساله اعدادي خالص في نفسها، بس بالراحه برضو، حتى حاجات اعدادي بالراحه خالص. البلس يروح للناحيه الثانيه بالماينس. انت لسه قايل. طبعا اوعى تقول لي اعمل فيرست تايمز اتسلف وسكند تايمز اتسلف وتو جو قديم وبلدي. امال احنا هنعمل ايه؟ لا احنا على طول نقول عشان اخلص من الباور 2 اعمل بوزيتيف اور نيجاتيف روت، تطلع بوزيتيف اور نيجاتيف 2. يعني الاكس ماينس 3 يا اما 2 يا اما الاكس ماينس 3 بكام؟ بنيجاتيف 2. معايا؟ طب وبعدين الماينس يروح الناحيه الثانيه بالبلس. بص انا عارف ان في ناس ما بتحبش شغل الالجبرا كده لما يكون كتير، بس معلش هنتعود عليه. اوكي اوعى تكون بتسمع بس، اوعى
احنا بنسمع وبنحل. خلاص على فكره انا قربت خالص، وهتلاقي الفيديو مش مكمل ساعه. بص دي، بعد دي خلاص هتبقى فكره عبيطه. بيقول لي هنا ايه؟ if the distance between ده and ده is 12. عايز الفاليو اوف ايه؟ حاضر، انا عارف ان طالما الديستانس equals 12، ما هو الديستانس اصلا بتتجاب براكت باور 2 وبراكت باور 2 صح؟ انا هعمل ايه؟ هقول لك هعمل ايه. انا ممكن اعمل ده ماينس ده. ايه ده هنا في انون وفي انون. مستر انت قلت ابدا من الانون، بعمل اني طالما هنبدا بانون يبقى ابدا بالانون الكبير. ابدا بالايه؟ بالزغلول الكبير. اوكي، فانا هعمل 3a ماينس 1 ماينس a، وهعمل نيجاتيف 5 ماينس 7. تاني اعمل ده ماينس ده وده ماينس ده، وبعدين سيب ال 12 زي ما هي، او ماشي هنشتغل بيها كده على طول. يلا، انا لسه قايل لك عشان اخلص من الروت اعمل في الاثنين ايه؟ باور 2. لو عملت باور 2 هتطلع 144 وكده. طب نمشي مع بعض بالراحه خالص. دي ما اقدرش احطها على الكالكوليتر عشان مليانه انونز، لكن دي اقدر احطها على الكالكوليتر. لو حطيت دي على الكالكوليتر هتطلع 144. 3a لو شلت منها a يبقى 2a. انت عملت ايه؟ 3a ماينس a طلعت 2a. البلس هيروح للناحيه الثانيه بالماينس يطلع 0. انت عارف يا صديقي ان كل نمبر في الدنيا ينفع اعمل له بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت ما عدا نمبر واحد، الزيرو. اشمعنى الزيرو؟ اصل ما فيش حاجه اسمها بوزيتيف اور نيجاتيف زيرو. فعشان كده دلوقتي طالما 2a ماينس 1 اول باور 2 بزيرو، يبقى 2a ماينس 1 روت 0 بزيرو. يبقى الماينس يروح بالبلس والتايمز يروح بالديفايدد، فتطلع الايه بكام؟ تطلع الايه بهاف. طب تعالى نشوف اخر فكره بعد ما تكون سيادتك حليت. بيقول لي هنا ايه؟ افهمها لك. بعد كده نحط لها رول. لو عندي بوينت اسمها نيجاتيف 4 و3، نيجاتيف 4 واطلع 3، الحته دي كام والحته دي كام؟ الحته دي 1 2 3، الحته دي 1 2 3 4. تعالى بقى دردش معاك شويه. يعني معنى كده ان البوينت اللي اسمها نيجاتيف 4 و3 الديستانس بينها وما بين الاكس اكسس 3 صح؟ الديستانس بينها وبين الاكس اكسس 3. طب بص لي كده هنا، عشان اجيب ديستانس ما بينها وما بين اكس اكسس اخدت الواي. طب عشان اجيب الديستانس بينها وبين الواي اكسس 4 اخدت مين؟ الاكس بس من غير نيجاتيف. اصل مفيش لينس بالايه؟ بالنيجاتيف. فخدها بقى قاعده ان عشان اجيب ديستانس ما بين بوينت والاكس اكسس خد ابسوليوت الواي. خد الواي. طب عشان اجيب بينها وبين الواي خد ابسوليوت الاكس. ما فاهمش؟ تعال نشوف دي. بقول لك الديستانس ما بين دي والاكس اكسس، عشان اجيب ديستانس بينها وبين الاكس اكسس اخد ايه؟ ابسوليوت الواي. طب عشان اجيب ديستانس بينها وبين الواي اكسس اخد ابسوليوت الاكس. اوكي، سؤال لطيف جدا ومهم جدا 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 جدا. في بقى حاجه اسمها البربنديكولار ديستانس ما بين ال 3 ايكوال واي ايكوال 3 واي ايكوال نيجاتيف 2. ليها اكتر من طريقه. ممكن اعمل ابسوليوت بيج ماينس سمول، او ليها طريقه ثانيه. طالما البوينت موجوده على الواي اكسس يبقى الاكس بزيرو. طالما البوينت موجوده على الواي اكسس يبقى الاكس بزيرو. وهات لي الديستانس ما بينهم 0 ماينس 0 ونيجاتيف 2 ماينس 3 تطلع ب 5. دي طريقه. في طريقه ثانيه يعني ما بحبهاش قوي بس برضه هقولها لك عشان ما تسمعش حاجه بالرايه. اعمل ابسوليوت الفيرست ماينس السكند. انا بحب دي، بحبك انت. اعتقد خلصنا الليسون لطيف ما فيهوش اي حاجه. اقول لكم ربنا معاكم يا ولد. اقول لكم ربنا معاكم، اشوفكم احسن ناس في الدنيا. كمل الملزمه الجراي، وما تنساش عندك ان انت عندك فيديو ريفيجن جميل جدا على يونت 1 اللي فات الجبر وجيومتري، اتفرج عليه وابعته لاصحابك. وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه. ربنا معاك، اشوفكم احسن ناس في الدنيا.